قال لي: يا دكتور، أنا راجل كبير في السبعينات من عمري، ويلا حسن الختام. ربنا يديك العمر يا حبيبي. خير. بيشخر في البيت وعامل إزعاج للجميع، حتى أحفاده لما بيجوا يزوروه بينفروا من النوم عنده أو معاه. طيب، آدي اقتراحات العلاج. أنا دايما ببتدي بالحلول السلمية حسب نتائج الفحوصات اللي كلمتكم عليها في فيديوهات سابقة. الراجل ده كان من الشجاعة، عمري ما انساه، ان هو دخل على اختيار العملية مباشرة. ويشاء ربنا يكون من افضل الحالات اللي اشتغلتها في حياتي، ان هو في خلال اسبوعين يرجع بتحسن شديد. معروف ان الرجالة بيشخروا اكتر من الستات، السبب انا قلته في فيديو منفصل. معروف ان كبار السن بيشخروا اكتر من صغار السن اثناء النوم، وده برضه قلته في فيديو سابق. حاولوا تسمعوا الفيديوهات دي هتعرفوا اكتر عن الموضوع. الشخير يا جماعة مش وصمة عار، احيانا يعبر عن انت في مشكلة صحية بتتخنق وانت نايم، وان شاء الله كل مشكلة وليها حل.